السلام عليكم، صباح الخير عليكم، صباح النور، صباح الورد، صباح الفل والياسمين. Bon، boutique RR toujours يرحبوا بكم. اليوم جيناكم بسلعه جديدة وشابه وفي ال top وفي السينما وفي ال classe. جيناكم بالبلازير، نغيب شوية عليه مسكين حنين. بلازير في ال noir، les tailles standard باش ما تهبلونيش على les tailles. Les tailles standard. كاين deux modèles، كاين تاع بال col هذا الموديل، وكاين modèle sans col كيما راه فيه كاع، كاينه quantité. هذا ما كانش في الجملة خوتي، صحاب الجملة ما تعيطوليش عليه، هذا غادي نسربوه détail ان شاء الله. بلازير شباب، حاجة شابه متقونه، finition. هذا راه ب 150، 100 contrat العادية 150. عاود دخلت الجيليه ب les couleurs، دخلت في الطويلة هكا، فيها les couleurs هذه، فيها ال grenat، ال vert kaki، فيها في ال beige، ال rose bébé، كاين ثاني فاطمة، وال blanc. في ال blanc toujours prix راكم تعرفوا ال prix تاعها، ال prix دارت 180. دخلت في الكسيره هذه، رايحة منها كسيره منها enfant اللي ما تقلش بنتها vacances، ال bulletin وصوالح وكاع. هاي الكسيره فيها ثاني في ال blanc، فيها فوا استغفر الله، في ال noir، في ال blanc، فيها في ال gris شعلنا تما ثاني، فيها في ال grenat. هذه دارت 120 mille، الكبيرة 180، الصغيرة 120 mille. كمية محدودة هكا باش نكونوا متفاهمين، كمية محدوده. البلاصة صاي كملنا معاه. دخلنا ثاني اليوم حاجة روعه سيليمه، حاجة شابه، ال tricot ال sweat. ها les modèles، ها السلعة قريبا غاية، قريبا غاية. دقيقة اختي دقيقه. التريكو بال ceinture هنايا تنتحل تتبلع، الشراشيف من تحت والقلمونه، حاجة تركيه، tissu هبال، السومه ولا في الاحلام. قلت لكم des fois راني نتنرفا مني نقول سومه، معليش نقولها ونعاودها، تستاهلوا. فيه في ال gris، كاين في ال marron، ال gris صاي درناه، كاين في ال rose، rose clair هذا الموديل، كاين في ال noir، وكاين هذا وحده، هذا وحده وحده وحده، هذا وحده وحده قبي. القضية معقدة في هذا ال tricot، ça y est كيبدا شاي رافده arrière. ال gris ça y est فوتنا فاطمة، ال gris فوتنا. هذا ماكش باين نقول prix تاع احتراما لبعض التجار، فمعليش وجوهكم خير. هذا انا دايرينه ب 120، 120، 100,000 و20000 الجملة. في هذا ال tissu ما داش بهاد السومه تربحوا. كاين في الموديل الطويل، les couleurs مخلطين، les tailles standard، نعاودوها، les couleurs مخلطين، les motifs مخلطين، les tailles standard. هما les motifs، كاين واحد gris بال noir، زوج كاين بوسطن، كاين فيزا تاع امريكا لا والو، غير هنا نديرو الجنب. ثلاثة look أربعة كاين في الموطار، هذا روعة، هذا مو نلبس واحد يدمر. ها les couleurs تاعه، كاين في ال rose toujours بال capuche، كوردونات وطبايع وكاع، صحاب ال sport، صحاب اللي يبغوا يلبسوا حاجة طويلة، رانا هنا نخمو فيكم. هما les couleurs تاعه، هما les couleurs تاعه. هادي صاي فوتناها، لا ما فوتناهاش. ال rouge brique، المهم فيه les couleurs روعه، قوس قزح وصاي، وحاجه شابه متقونه. ال prix تاع هذا روح نعلبوها خسارة كاع، غير كيما القصير 120,000. مرحبا بكم، boutique RR يرحب بكم. رانا باينين اللي مازال ما عرفوناش، شوفوا في تاكسيس en face الباطمه ال huitième، numéro تاعنا 05 51 81 36 43. حاجة اخرى اللي كتري عاود دخلت les modèles جدد، كاين les modèles اللي تعاودوا، كاين les modèles جدد، les modèles اللي تعاودوا، les modèles جدد. كيما هذا ال modèle je crois ما دخلش كاع، ها voilà هذا حاجة شابه، col بالسمق منا والسمق من تحت، حاجة شابه simple تاع les dames صحاب البيرويات. رانا هنا فيه toujours ستة تاع les couleurs، فيه ال beige، ال noir، ال grenat و les couleurs متواصلة. الفيديو قصير ما نجمو نطولوه، نوري لكم غير هكا. ها هذا موديل واحد، موديل زوج. قبل فاطمة جات تعاوني والو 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 والو، مش تخليني les couleurs وصوالح وطبايع. كاين هذا الموديل، هذا ثاني جديد، هذا simple ب les poches، cintré من فوق، évasé من تحت. صحاب les grandes tailles، صحاب simple، راه كاين les modèles toujours. فيه ثاني les couleurs اللي هما ستة: ال grenat، ال beige، crevette. كاين هذا الموديل، هذا الموديل je crois تعاود هذا، je crois هذا اللي دار ضجه. هذا الموديل سقسيتونا عليه، ها هو السمق في les côtés. قريتو عندي les poches كيجو مشبكين، حاجة classe، حاجة شابه. ثاني les couleurs غير هما. دخل هذا الموديل ثاني اللي دخل عندنا وكمل. فاطمة ما تعاوني وكل ربي قضية معقدة وصاي فاطمه. les couleurs الهمر، السمق يجي فيه cordon هنا، يشوف شغل كي سلسله، سلسلة تاع diamant cadeau من عندنا. شريو لنا تريكو 130 الف، نعطيكم سلسلة شابه. فيه les couleurs تاعه، فيه واحد ها يجي كيما هكا بالسلسلة تاع، هذا السلسلة تاع diamant، هاي السلسلة تاع diamant. كنا رانا نكذبو نوضو جوج، ثلاثة، نشوفو couleur أخرى، نشوفو نعطيكم هذه. ها حاجة فن وصاي روعة. اللي كتراكم تعرفوا ال prix تاعها 130 الف plus سلسلة تاع diamant cadeau من عندنا، من عند la maison، سلسلة تاع diamant cadeau. C'est bon، كملنا كاع les modèles، راكم تعرفونا، واللي مازال ما عرفوناش حانوتنا معروف، للقبل يشوف كما قال الشباب عبد الله يذكره بالخير. numéro تاعنا 05 51 91 36 43. Ça y est، les robes رانا درنا لهم فيديو البارح. هذه القطيفه بقاو حبيبات، بقاو زوج noir، حبه bleu nuit وحبه في ال orange، وهذا اللي كاين. ومرحبا بكم toujours، والسلام عليكم، وتهلاو لي في روحكم بزاف بزاف، و partagez ال maximum. السلام عليكم.